هنعمل النهاردة مع بعض الحمام الكداب بطريقة سهلة وبسيطة وبالشكل القمر اللي انت شايفاه قدامك دوت. ولا ياخد مننا اي مجهود ولا هيتعبنا في اي حاجة. انا جبت 4 وراك من عند بتاع الفراخ، يا دوبك بس خلاهم لي كده، وجيت هنا نضفتهم ونقعتهم كويس قوي وشطفتهم. وبعد كده جبت بصلتين كبار فرمتهم، ونزلت على نص الكمية بتاعة البصل بملح وفلفل اسود بس. وهتبل بيهم الفراخ من جوه ومن بره وما بين الجلد بتاعها، واسيبها شويه في التتبيله ديت لحد ما يبقى ريحتها كلها التتبيله اللي انا عملتها فيها. بعد ما هتبلها كده واسيبها مثلا قيمه نص ساعه، يا دوبك انا هعمل الرز لحد ما هي تتبل شويه معايا، عشان التتبيله ديت هتساعدنا كويس قوي ان احنا لما نيجي ناكلها. الطعم بتاع البصل بالملح بالفلفل كده بيخلي طعمها كده وريحتها حلوه قوي. فهسيبها شويه، هعمل بس الرز. هنزل بقية البصلاية المفرومة اللي انا فرمت وخدت نصها في الاول في التتبيلة. هنزل بقى اشوحها كده مع معلقة سمنة كبيرة، عليها معلقة صغيرة من الملح، وعليها معلقة صغيرة من الفلفل الأسود، رشة قرفة، رشة جوز الطيب. التتبيلة ديت ولا التوابل اللي أنا بحطها للرز، الرز عندي نص كيلو من الرز. هنزل أشوحه كويس قوي مع البهارات والبصلاية، وبعدين هنزل عليهم بالمية واسيبهم لحد ما يشربوا المية بتاعتي بس. وقبل ما هوطي على الرز هشيل جزء منه علشان أحشي منه الوراك بتاعتي. يا دوبك بس التسوية، يا دوبك يشرب المية، هاخد جزء من الرز هو ده اللي هينفع ان انا احشي بيه الفراخ عشان الرز يطلع معايا طعمه حلو وما يبقاش معجن ولا يبقى ني. هاخد كده جزء من الرز. ما تحاوليش انك تملي الورك بتاعك من الرز كتير، علشان لو هو بيتسلق ما يطقش منك ويبهدل الدنيا. فانتي حطي الرز بكمية معقولة، يا دوبك هما معلقتين او 3. هتحشي كده وتدخلي كويس قوي عند الدبوس بتاع الفرخة. وهتحطي شوية رز بوصات كده في النص من عند الورك من النص. بعد كده هجيب اللي هي الخلة الخشب، هقفل بيها الورك بتاعي دوت. بس هقفله كويس قوي. وبعد كده هجيب استرتش الفه بيها لفتين 3 كده علشان ما يفكش مني وهو بيتسلق. الاسترتش مفيهوش اي حاجه. انا كده كده هغلفه بفويل، يعني بعد الاسترتش مش هنزله كده في الميه. هجيب فويل وهلفه كمان لفه. انا عايزه ان انا اقفل الورك بتاعي كويس قوي من كل الاتجاهات عشان ما يفكش معايا وهو بيتسلق، وعلشان يفضل شكله، يحافظ على شكله اللي هو شكل الحمام بتاعنا. كده انا عندي ميه يا دوبك غليتها، حطيت فيها ورق لورا، حبهان قرنفل، وشويه من البصل اللي هو كان متبل بالملح وفلفل في الميه، هيديله ريحه حلوه قوي. وحط شويه ملح وفلفل اسود. وقت التسويه خد نص ساعه بالظبط، مش اكتر من كده ولا اقل من كده. نص ساعه. الوراك طبعا بتستوي بسرعه، كانت استوت معايا على طول. وبعد كده رحت فكاها، بس هي طبعا كانت سخنه جدا ما كنتش عارفه امسكها. هشيل بقى العيدان الخشبية اللي هي اللي احنا حطيناها علشان تمسك الفراخ وما تخليهاش تفك. انتي لو تلاحظي هي ماسكة نفسها خالص زي ما هي. جبت طاسة حطيت فيها شوية من الزيت، ما ولا حطيت سمنة ولا حطيت حاجة، هو شوية من الزيت بس. وهحمر فيها الحمام الكداب علشان ياخد اللون الحلو بتاع الحمام كده. اللون بتاعها هيبقى ظريف وهيبقى حلو قوي معانا و... وسهل وسريع. ما خدش مننا اي وقت خالص، زي اي اكلة عادية احنا كنا بنعملها. بس هو طعمه بجد جميل وريحته كانت حلوة قوي. ومش اول واخر مرة هنعمله ده، يعني هو بجد عجبنا وعجب الولاد جدا. فجربيه عشان يستاهل التجربة. وبدل الطريقة العادية بتاعت الوراك احنا بنغير برضو. نعمله حمام يتاكل كده سهل على طول، ينفع في العزومات، ينفع في رمضان. انا بقيت الرز طبعا سويته وبعدين حطيته كده تحت الحمام الكداب، كان مفلفل كده وجميل. ايه رأيكم بقى في شكله يا جماعة؟ خطير بجد. عجبني قوي وعجبني لونه وطعمه، فعلا يستاهل. وحمام، يعني هو فعلا حمام، مش هنقول حمام كداب، وما يستاهلش والله ان احنا نقول عليه حمام كداب.
بجد حلوة قوي. جربيه بقى بنفس الطريقة اللي انا عملتها هيعجبك. ده طريقة مضمونة، بصي حتى تحسي ان هي مقفولة كويس جدا، مش مفتوحة خالص. انا حتى كنت بفتحها يعني بالعافية، يعني مش مفتوحة كده ولا مفككة من بعض. لا حلوة قوي وهتعجبك يعني. والرز كان مستوي حلو جدا من جوه. ما كانش طبعا لا معجن ولا ني. لا هو كان فعلا حلو. تاكليها كده فعلا طعمها كان خطير. يلا بقى، لو انتي اول مره تشوفيني، انا ياسمين سعيد من مطبخ ياسمينة. دوسي لايك للفيديو، فعلي زر الجرس عشان يوصلك كل فيديوهاتنا، وما تنسيش الكومنت الحلو بتاعك.